مرحبا بكم متابعينا أينما كنتم في الجزء الثاني من أسهل طريقة للسحب وإيداع المال من موقع FutureNet. كما شرحته في الجزء الأول كيفية سحب المال أسهل وأوفر وأضمن طريقة لسحب المال. لمزيد من المعلومات يمكنك زيارة البلوج الخاص بنا في الووردبريس، تكتب azad haso.wordpress/FutureNet أو زيارة موقعنا أو البلوج الخاص بنا على ستيمت. تجد جميع الشروحات في هذه البلوجين. كما قلت هذا حساب للشخص قام بإرسال المال كما يظهر على الشاشة عن طريق ريا، قام بتحويل $500 أو 450 يورو. بعد استلام المال قمنا بتشكيل الكود، والآن سوف نشرح كيفية إدخال هذا الكود في حسابه لتوفير الوقت للأعضاء الموجودين في فريقنا. وللذين يريدون شراء الكود عن طريقنا تواصل معنا، تجد خصم خاص الذين هم ضمن فريقنا. الذين خارج الفريق هناك عمولة ما تصل ما بين 5 إلى 10% لتشكيل هذه الأكواد. لنبدأ على بركة الله. أول خطوة كما قلت هنا كما ترى هذا الشخص يملك 56 باقة من فئة $50 و14 باقة من فئة $10، وأنا لا أنصح بشراء باقات $10. قم بالتركيز على باقات $50 لأنها أوفر وأكثر ربحا وأسرع، عائداتها أسرع من فئة $10. كما ترى هو يملك $39 و40 لقيام بإيداع المال في هذا الحساب. تنقل على بزنس، تنقل على advertising، تنقل على buy new ad pack، أو إذا كنت في الصفحة الرئيسية تنقل هنا على الباقات، أو تنقل على buy new ad pack، تنقل هنا buy new ad pack. يظهر لك please choose what kind of ad pack do you want to buy. اختر نوع الباقات، وهنا يظهر لك أن باقات $10 هي أقل سرعة عائدات، تكون أبطأ بنسبة 80%. فلذلك حتى الموقع يقول لك اشتري باقات فئة $50. تنقل على $50. هنا يمكنك مثلا إيداع مزيد من المال. تنقل هنا load more money، هنا تكتب كم المبلغ الذي تريد إيداعه، نكتب 500. تنقل على pay. كما ترى طرق الدفع، العملات الإلكترونية، المعالجات الدفع، أو عن طريق FutureNet كود. تنقل هنا تقوم بنسخ الكود الخاص الذي قمنا بتشكيله في الجزء الأول. تنقل على top up my account، يستغرق عدة ثواني، تظهر لك هذه رسالة payment successful please refresh your website. تنقل على كلمة refresh. هنا أنت قمت بإدخال $500 في حسابك. لا يظهر مباشرة لأن الموقع يقوم بتحديث الصفحة كل 1 دقيقة أو كل 60 ثانية. تنتظر تقريبا أقل من دقيقة فيظهر المال في هذا الحساب. تقوم بالنقر على ريفرش، فحوالي أقل من دقيقة أو خلال دقيقة أو 60 ثانية المال سوف يكون في حسابك. تكرر هذه العملية بعد قيام بريفرش الصفحة، تجد أن 500 تجد المال $500 دخل في حسابك في FutureNet. وإذا نقرت عليه تجد أن هناك $539. $39 كانوا موجودة في السابق، وال500 قمنا بإدخاله في الحساب. وهنا يمكنك شراء على الأقل مثلا 10 باقات من فئة $50. وإذا نقرت عليه مثلا نقرت على باي هنا 50، هنا يقول لك يمكنك شراء 10 باقات من فئة $50. شكرا لمشاهدتكم هذا الفيديو، ولا تنسى بالنقر على زر الاشتراك في قناتنا ليصلك كل جديد. وإذا أحببت، إذا لم تكن مشتركا في موقع FutureNet، قم بزيارة صفحتنا الخاصة للانضمام إلى فريقنا. تكتب futurenet.me.uk أو قم زيارة البلوج الخاص بنا. تكتب azadhaso.wordpress.com/FutureNet. تجد كافة الشروحات في هذه الصفحة.